باب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قول الله عز وجل إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان رحمه الله قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. كذلك الطحاوي وكذلك شرح شمائل الترمذي رحمهم الله تعالى. هذا الحديث هو ذكر الإمام البخاري رحمه الله هو على تصحيح النية. تصحيح النية هو أساس والأصل لكل شيء، ولذا كان من مشايخنا الكبار الدكتور عبد الحي رحمه الله تعالى في كراچي، زرته لما كان عمره 100 سنة، زرته هنا، كان دائما يقول في الصباح صححوا نيتكم من الصباح وتقولون إلى المساء وإلى النوم كل عمل عملوا ولله تعالى. وهكذا يكون مشينا وقيامنا وقعودنا وأكلنا شربنا ونومنا كل لله تعالى. من الصباح ننوي كل يوم. ولذا كان عمر رضي الله تعالى من المؤمنين كان يقول في الصباح اللهم اجعل عملي صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لغيرك شيئا. هذا هو الحديث وذكر الإمام البخاري رحمه الله تعالى. فأنا أجيزكم بهذه الأسناد. هذا هو سندي، أنا أني أجيز هنا وتكتب اسمكم. هذا هو يعني هذا هو أساتذة المشايخ من مشايخ إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا الإمام البخاري والمسلم والنسائي وداود والترمذي وابن ماجه والطحاوي محترم محمد محترم. تقبل الله منا منكم. کیا تاریخ ہے اس کی ربیع الاول کی؟ آج 25 ہے؟ 25